نفتشو في هذه الصفحة. اش قال لك هنايا؟ شنو الخبر هذا؟ بعنوان الجزائر تسترجع جمجمة الشهداء من فرنسا. قضية حامضة، يعني عبد الجبار عنده واحد الجمجمة. ما لازمة زعما ما نطلبوش منهم فدية هايدا ونصيفطوهم الجمجمة ديال الشاهد ديالهم. تا هادي كاينة. صافي انا غنعيط لعبد الجبار ديما نقولو جيب ديك الجمجمة، راه الجزائر كتجمع الجماجم ديال الشهداء ديالها. فين هذا عبد الجبار؟ فين هذا عبد الجبار؟ جات فرصة بالك بالك. الو ويا عبد الجبار، كي داير؟ عرفتي ديك الجمجمة اللي كنتي سبتي مرة اخرى؟ وفراسك راه الجزائر كتجمع الجماجم ديال الشهداء ديالها فين ما كانوا. ايوا جات فرصة، هو دابا غنطلع نعيطو لديك الشنقريحة عمي تبون، وهاديك الساعة نيت نشوفوه اش غيقول. صافي يلا جيبها، جيب ديك الجمجمة واجي. الجمجمة مات الجمجمة، شكون هذا اللي باقي كيفتش على الجماجم اصاحبي؟ يا صاحبي وياه. انا غادي نعيط لديك عبد المجيد شنقريحة ونشوفو اش غيقول على هاد الجمجمة اللي جبنا له. ايوا المهم انا غادي نشوف ولا خليهم هما حتى يفتشوا عليها هما. هو كتعرف راه الجمجمة هادي ساوية وراه من قديم الزمان، من عهد ديال المستعمر. ايوا واش غادي نقول لك، ما عرفتش واش يعقلوا عليها ولا ما يعقلوش عليها. ايوا اش غندير لك انا، اش غندير لك؟ المهم جبتيها، ايوا خصك تورينا هاد الجمجمة اصاحبي، نشوفوها ديال هاد الشهداء كيفناهم. ايوا داكشي اللي بغينا حنايا، هما يفتشوا عليها كيما قلتي. اييه المهم عندك الكيلو داكشي اللي كاين اخاي، جبت لك الجمجمة شوفها ديال الشهادة الا عقلوا عليها هما. ديك الساعة نيت وعيطوا وقالوا لنا سنا الجمجمة ديالنا، نعطيوهم الجمجمة ديالهم معاهم كيجمعوا الجماجم ديالهم. صافي خصك تشوف الجمجمة، ها هي شوف شتي، ها الجمجمة ها هي، ها شتي هادي عرفتي فوقاش ولا اي واش من تاريخ عندها؟ واه يا التكشف بقاو فيها غير الطراس، وهما كيجمعوا الجمجمات ديال بنادم ماشي ديال الحمير، ماشي ديال الحمير اصاحبي. واش بلاواك ولا؟ نيت هما كيقولوا لهم الحمر لا، هذا غادي يكون الشاهد ديالهم 100%، وهذا هو اللي غادي وحده عليا. المهم احتفظ بها، احتفظ بها، تلقى عليك العين اولا حتى يجيو الكاس افريقيا وديك الساعة نعطيوها لهم.